والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. تحل علينا نعمته وبركته من الآن وإلى الأبد آمين. يسعدني كثيرا الاشتراك في هذه النهضة المقدسة في كنيسة القديس ماري مرقس كليوباترا مصر الجديدة. حقيقة بشكر الآباء كلهم على دعوتهم لي أن أنا أكون معاكم النهاردة، وعلى الأخص أبونا مخيل اللي يتابع دائما الاتصال والتأكد والحرص على الاشتراك. والنهاردة حديثنا عن مثل قاله السيد المسيح موجود في متى 13:47. يقول فيه السيد المسيح كلمات جميلة ومعبرة وموضع تأملنا بنعمة ربنا في هذا اليوم المبارك. آية واحدة، متى 13:47: أيضا يشبه ملكوت السماوات شبكة مطروحة في البحر وجامعة من كل نوع، فلما امتلأت أصعدوها على الشاطئ وجلسوا وجمعوا الجياد إلى أوعية، وأما الأردياء فطرحوها خارجا. هكذا يكون في انقضاء العالم، يخرج الملائكة ويفرزون الأشرار من بين الأبرار ويطرحونهم في آتون النار، هناك يكون البكاء وصرير الأسنان. موضوع الشبكة دي آية 47. ثم فحص الجياد عن الأردياء ومصير هؤلاء وأولئك في عدد من 48 ل50. الحقيقة مثل رائع، واحنا دلوقتي مش بس على الهوا، ده احنا على المية كمان عشان الحر الشديد يعني اللي بتعانوا منه. فنتخيل كده شبكة مطروحة على البحر وجامعة من كل نوع. ايه هي الشبكة وايه هو البحر؟ وما المقصود بعبارة جمعوا امتلأت وأصعدوها على الشاطئ؟ ايه هو الشاطئ؟ وجلسوا وجمعوا الجياد إلى أوعية والأردياء إلى أوعية أخرى. وبعدين التطبيق بقى: هكذا يكون في انقضاء العالم وفرز الجياد عن الأردياء، الأبرار عن الأشرار. الحقيقة عايز أقول حاجة عامة عن الأمثال، معرفش اللي سبقوني قالوها ولا لأ، بس لازم أقولها لأن كل مثل له مفتاح. لأن ساعات اللي بياخد كل المعاني من المثل ما ينطبقش. يعني مثلا مثل الفريسي والعشار، يقول لك العشار قرع صدره وقال اللهم ارحمني أنا الخاطي، فمضى مبررا دون الفريسي. فهل التبرير بكلمة أم قصة طويلة التبرير؟ فالمثل له مفتاح، لازم ندخل صح للمثل علشان نقدر نفهمه مظبوط، وإلا يختل المعنى وما نفهمش المقصود، وتكون النتيجة ندخل الخطوط في بعضها، العقيدة على الروحيات، وتتلخبط الحكاية. الأول عايز أقول ما هو مفتاح المثل. وعبارة مفتاح المثل المقصود بيها هدف المسيح له المجد يعني ايه المقصود؟ يعني عايز يقول عايز يقول 3 حاجات. الحاجة الأولانية إن هنا في العالم، والبحر يشير إلى العالم كله مع بعضه،
الأبرار مع الأشرار، كله مع بعضه، كله في الشبكة. الشبكة هي إيه؟ هذه الحياة. يبقى بحر العالم وشبكة الحياة تجمع من كل نوع، الملحد مع المؤمن مع أصحاب الديانات المتعددة، كل مع بعضه. إمتى يبتدي الفرز؟ لما تطلع الشبكة للإيه؟ للبر. والمقصود بالبر هنا انتهاء هذا الدهر وبداية الإيه؟ الحياة الأبدية. عشان كده في الأول قال يشبه ملكوت السماوات، يعني حين يملك الله مملكته السمائية ويبقى معاه الناس اللي إيه؟ اللي مشيوا معاه. في هذه اللحظة حين تخرج الشبكة إلى البر وينتهي البحر ويبدأ الملائكة يفرزون الأبرار من بين الأشرار، يأخذون الجياد إلى أوعية والأردياء إيه؟ إلى أوعية. إيه هم الجياد وإيه مواصفاتهم؟ وإيه هم الأردياء وإيه مواصفاتهم؟ وما مقصود بالأشرار يطرحونهم في أتون النار حيث يكون البكاء وصرير الأسنان؟ ليه البكاء وليه صرير الأسنان؟ كل ده عايز تفسير أو حديث. لعل أول نقطة نبدأ بها المثل البحر. البحر يشير إلى العالم، وهناك فرق بين البحر والنهر. النهر ميته حلوة، لكن البحر ميته ملح. والبحر خطر، لكن النهر سلس. البحر أمواجه شديدة، يشير إلى العالم المضطرب، العالم المضطرب. ذلك لما تقف قدام البحر وتلاقي الريح شديدة، تلاقي الأمواج عالية، وفي حاجة اسمها العاصفة البحرية. العاصفة البحرية دي تدمر كل اللي قصادها. ولعلكم بتسمعوا عن تسونامي وغيرها من اللي بيحصل في الخارج من كوارث بسبب مية البحر مع الايه؟ مع الريح الشديدة. فالبحر يشير إلى العالم المضطرب اللي يغرق، واللي بيغرقوا في البحر كتير يظنوا أنهم أقوياء، يترموا في البحر، البحر إيه؟ يبلعهم. حتى في سفر الرؤيا يقول يخرج البحر الأموات الذين فيه، دي مذكورة في سفر الرؤيا، لأن كثيرون يموتون في البحر. لكن النهر يشبه به أولاد الله. السيد المسيح يقول من آمن بي تجري من بطنه أنهار ماء حي. ومقصود أنهار ماء حي لأن روح ربنا بيشبه بالمية، فيبقى أولاد ربنا عاملين زي الأنهر اللي بيجري فيهم مية حلوة، عمل الروح القدس. فشتان بين النهر وبين الايه؟ البحر. النهر يحيي والبحر يميت. النهر بين الناس والبحر ايه؟ لوحده في الصحراء. حتى لما يعملوا مدن جنب البحر يأمنوها، لأن البحر ممكن يغرق. مية البحر تموت الزرع، حتى مية ملح تموت الزرع، لكن مية النهر تحيي النبات.
والنباتات دي تشير للأنفس البسيطة الضعيفة. وشبهوا سير القديسين كالماء، ماء النهر للنبات الجديد يحييه، فعمل الروح القدس يحيي، أما اضطراب العالم فيميت. طب إيه هي الشبكة؟ الشبكة المطروحة في البحر. الشبكة لها تشبيهات كثيرة، لكن هي الأماكن التي تجمع البشر جميعا. يعني من كل نوع موجود، لا تستطيع أن تميز بين هذا وذاك، في مجالات العمل، في مجالات السفر، في مجالات العبادة، في كل مكان، كل مكان. لكن الشبكة بتاع ربنا بقى هي التي تحاول أن تجمع الكل. الكل مدعو، ولكن ليس الكل مختارين. هناك فرق بين المدعوين وبين المختارين. نلاحظ برضو قبل ما ندخل في التفاصيل قوي ديناميكية الموضوع. موضوع ديناميكي مش استاتيك. يعني دايما عمل ربنا عمل متحرك، يسعى للناس، يحاول يجيبهم، يرمي شباكه بين الناس. كلمة يعني عظة يسمعها الناس، شبكة مطروحة ممكن تؤثر في كثيرين، لكن مين اللي هينفذ؟ ممكن يبقوا قليلون هم الذين ينفذون. حتى السيد المسيح لما اتكلم عن الطريق قال على الطريق انه فيه واسع وكتير بيمشوا فيه بس يؤدي الى الهلاك، وفي طرق تانية ضيقة قوي لكن اخرها الحياة. قليلون هم الذين يجدونه، مش اي حد. ولذلك الطرق فيها من كل نوع، مجال العمل فيه من كل نوع، مجالات العبادة من كل نوع، أي مجال عام من كل نوع. لكن تتميز الشبكة إنها بتاخد الناس اللي عايزين اللي عايزين ربنا، بس في منهم بيبقوا صالحين مستجيبين، وفي منهم غير صالحين وغير مستجيبين. طب مين اللي بيرمي الشبكة؟ ده ما جاتش سيرته خالص في المثل. مين اللي بيرمي الشبكة؟ اللي بيرمي الشبكة صانع الملكوت، اللي عايز الناس للملكوت. السيد المسيح كان حوله كثيرون، كتير يبقوا حواليه. حتى لما دخلوا بالراجل المفلوج ما عرفوش يدخلوا من الباب، تقبوا السقف عشان ينزلوا المفلوج. كان دايما تزحمه الجماهير من كل ناحية، كل من لمسه شفي، يدي عطايا جزيلة. كل الجموع أكلوا، 5000 رجل ما عدا النساء والأطفال، والنساء دايما أكثر من الرجال والأولاد أكثر من الاثنين. لكن الكل الكل حوله، الكل يتلمسه. صنع معجزات، ودي شبكة جمعت ناس، بس مش الكل كان يؤمن. مش بس المعجزات، تعاليمه. الموعظة على الجبل اللي واخدة 3 إصحاحات في إنجيل متى، في بشارة معلمنا متى، 3 إصحاحات، 5 و6 و7. مين اللي نفذها؟ ومين اللي بيسمعها؟ ومين اللي بيخضع لها؟ الجياد فقط.
حاول أن يلقي بشباك كثيرة، ولكن كانت الاستجابة قليلة. صليبه أيضا شبكة جمعت كثيرين من العالم أمنوا بالصليب، لكن مش الكل استفاد من الصليب. وهكذا الشباك كثيرة، ولكن الكل سيخضع في النهاية للفرز. كل سيخضع للفرز. التدين ملك الجميع، ولكن الاستفادة من الدين مش الكل بيستفيد. ممكن الكل يتمسح في الدين أو التدين، لكن مش الكل بيستفيد من التدين. أهم نقطة في الحتة دي إن الشبكة طول ما هي في البحر بتجمع، لكن إمتى الفرز؟ لما تطلع من البحر. طالما نحن في العالم فنحن معا في شبكة واحدة، في مكان واحد، في عبادة واحدة، كل يعبد الله بطريقته. لكن إمتى الفرز؟ عشان كده ما فيش في المسيحية حتة تكفير الآخر ولا التصفية الجسدية للآخر. يعني نسمع عن ناس كانوا مقاومين جدا للمسيحية، أشهرهم شاول الطرسوسي، كلنا نعرفه، بولس الرسول. كان يأخذ ناس يجرهم إلى السجون لأنهم بيعبدوا المسيح، وكان راضيا بقتل اسطفانوس، وكانت ملابس اسطفانوس عند قدميه. اتأثر قوي لما سمع القديس اسطفانوس أول ما شاف ربنا وانفتحت عينيه على الأبدية وشاف المسيح جالسا عن يمين الآب، قال له: يا رب لا تقم لهم هذه الخطية. دي رنت في ودان شاول وجهزته للقاء مين؟ المسيح. عشان كده لما ظهر له السيد المسيح له المجد قال له: صعب عليك أن ترفس مناخس، لماذا تضطهدني؟ فتعرف على السيد المسيح واتعمى. ليه؟ ده شاف المسيح، ده لو أعمى يفتح. هو اتعمى، قال له: ده العمى اللي انت كنت سالك فيه، دي حقيقتك. ظهر على حقيقته بقى. عمى التعصب، ما هو التعصب ده عصابة لابسها على عينيه مش شايف. ولذلك المتعصب يكفر الآخر وأيضا يؤمن بتصفيته جسديا. لكن تعاليم المسيح تقول بقى؟ دعوهما، في مثل الحنطة والزوان، دعوهما ينميان كلاهما معا إلى وقت الحصاد. وبعدين وقت الحصاد هيبان مين الحنطة ومين الزوان. شوف قال كلمة مهمة قوي، قال: لألا تقلعوا الحنطة. يقصد ان في من الزوان من سيصير حنطة. زي مين؟ زي شاول الطرسوسي. عشان كده الشبكة تجمع الكل، والفرصة متاحة للجميع انهم يكونوا من الجياد المختارين. نرجع لحتة الديناميكية. الشبكة بتتحرك مش كده؟ بتلف حوالين الصيدة.
ولذلك احنا نؤمن بديناميكية الحياة الروحية، مش حاجة ستاتيك، لكن حاجة ايه؟ دايناميك، فيها حركة. بمعنى ايه؟ بنقول في الساعة السادسة في القطعة الثانية من الساعة السادسة نقول: وبالمسامير التي سمرت بها على الصليب انقذ عقولنا من طياشة الأعمال الهيولية والشهوات العالمية إلى تذكار كامك السمائية كرأفاتك. كل ما فعله السيد المسيح من أجلنا له تأثير دايناميك يسعى إلى الناس، مش حاجة ستاتيك واقفة والناس تجيلها، لا، ده ربنا عمال ايه؟ يرمي شباكه، كلمة من هنا، وعظة من هنا، معجزة من هنا، كلها ايه؟ شباك تتصيد الناس. في بيجروا ورا ربنا عشان معجزة مش عشانه هو، وفي بيحبوا ربنا عشان مصلحة مش عشانه هو. ذلك إنجيل النهاردة بتاع العشية سمعتوه، يقول: من أحب أبا أو أما أكثر مني فلا يستحقني، ومن أحب ابنا أو ابن أكثر مني فلا يستحقني. الأم دولاجي لو بتحب ولادها أكتر من المسيح كانت أنكرت المسيح عشان تنقذهم، لكن هي شجعتهم على الاستشهاد. خبطة هتبقى عند المسيح وأنا جاية وراكم. مين أم تحتمل 4 عروس على رجليها وأجسادهم متناثرة قدامها؟ مين أم تستحمل كده؟ لكن هي أصلها حبتهم من خلال إيه؟ حبها للمسيح، مش أكثر من المسيح. فعشان كده شجعتهم على الإكليل، إكليل الاستشهاد، وتبعتهم، ذهبت خلفهم لتكافأ معهم، لأنها أحبت أولادها من خلال محبة المسيح، فكسبتهم لمين؟ للمسيح. عشان كده ديناميكية عمل المسيح مستمرة، ولذلك تجد مؤمنين في كل جيل، مؤمنين في كل جيل ينضمون إلى الحياة مع المسيح ويبيعون العالم. وهنا بتفكرنا بالكلمة الجميلة اللي قالها السيد المسيح، قال: ما جئت لأدعو أبرارا بل خطاة إلى التوبة. وزيها قال: لا يحتاج الأصحاء إلى طبيب بل المرضى. يعني أنا جاي للمرضى مش الأصحاء. والسماء تفرح بخاطئ واحد يتوب أكثر من 99 بار لا يحتاجون إلى توبة. في رأيهم يعني لا يحتاجون إلى توبة. شباك المسيح منصوبة دائما للصيد، شباك المسيح منصوبة للصيد، وعمله متحرك دائما في كل مكان وفي كل اتجاه وفي كل موقع، يبحث عن أناس يدخلون الشباك لينتفعوا. عشان كده أحبائي شبه ملكوت السماوات بشبكة، كل ما يخدم الملكوت هو إيه؟ شبكة. وزي ما قلت الشباك كثيرة ويدخلها كثيرون، ولكن مش الكل إيه؟ يستفيد من الفرصة، مش الكل يستفيد من الفرصة. وما دام قلت كلمة الفرصة أقول حاجتين مهمين: الفرصة لا تتكرر، الفرصة لا تتكرر. ما تضمنش إنك تعيش لغاية ما إيه؟ ما تتكرر. وإن تكررت لا تدوم. يعني هي إيه؟ فرص، فرص.
الإنسان في فرصة، يعني فرصة لقاء المسيح مع السامرية كانت فرصة استفادت منها إيه السامرية، وصارت تكرز به وتقول تعالوا وانظروا إنسان قال لي كل ما فعلت. يعني إيه؟ تعرفوا يعني إيه الكلمة دي؟ يعني إيه قال لي كل ما فعلت؟ فضحها يعني؟ لا، ده الطبيب اللي قدر يشخص الحالة ويقدم الإيه؟ الدواء المناسب. تعالوا له. زي واحد لف على دكاترة كتير ولم يشفى، وراح لطبيب شاطر إيه؟ عرف عنده إيه وشفاه. لما راحوا قعدوا بقى مع المسيح قالوا لها ليس بسبب كلامك نؤمن، بل لأننا رأينا وسمعنا. عشان كده الفرصة مهمة، وجودك في مجال اصطياد. عشان كده المسيح اختار معظم تلامذته ايه؟ صيادين. معظم تلامذته كانوا صيادين، وقال لهم من الآن تكونوا صيادي الناس. طب امتى الشبكة هتطلع للشاطئ وتسيب المية؟ لما يكتمل ايه؟ تكتمل الحياة. طب وامتى اكتمال الحياة؟ لما يكتمل عدد الجياد، عدد المختارين. في هذه اللحظة تنتهي ايه؟ الحياة على الأرض. الحياة مستمرة إلى أن يكتمل المختارون، يكمل العدد، فالفرصة متاحة. عشان كده السيد المسيح قال لا تدينوا لكي لا تدانوا، لأنه بالدينونة التي بها تدينون تدانون، وبالكيل الذي به تكيلون يكال لكم ويزاد. ملكش انك تحكم على حد. عشان كده المقولة الجميلة الدين للديان، هو وحده الايه؟ الديان، محدش يدين غيره. الدين للديان، والأرض للإنسان هو عايش، لكن يظل الدين ملك الديان العادل. فاستمرار الحياة هدفه اكتمال عدد المختارين. وممكن ناس يسبقونا للملكوت وإحنا نتأخر. وما أصعب العبارة التي قالها السيد المسيح، قال آخرون يكونون أولين. آخرون يعني الناس في الآخر. ده اللص اليمين ده في الآخر خالص، قبل ما المسيح يقول للآب في يديك استودع روح، قبلها بلحظات. لحظات قال له اذكرني يا رب متى جئت في ملكوتك. فرصة. مسكين التاني اللص الشمال كان همه ينزل عن الصليب، لا نزل عن الصليب ولا راح الفردوس ولا خد حاجة. اللي همه الدنيا ما يطولش حاجة. اللي همه الساعة اللي عايش فيها بس ما يطولش حاجة. هيطول ايه؟ لذلك أيها الأحباء الفرصة متاحة، وديناميكية عمل المسيح متاحة، والحياة مستمرة، والشبكة منصوبة. الشبكة منصوبة لعل الجياد يدخلون فيها. آباء قالوا إن الشبكة هي السيد المسيح نفسه الذي ألقاه الآب في العالم لكي يصطاد للإيه؟ للملكوت. عشان كده كان دايما السيد المسيح يقول قد اقترب منكم ملكوت السماوات. جاي يقول تعالوا الملكوت. أنا جاي أرجع ملكية رب الآب السماوي على العالم.
لأن الشيطان انتهز فرصة خطية آدم وحواء واستولى على العالم، وأصبح اسمه إيه؟ رئيس هذا العالم. عشان كده السيد المسيح قال رئيس هذا العالم يأتي وليس له في شيء، لكن لكي يعلم العالم أنني أحب أبي وكما أوصاني أبي هكذا أفعل. صلب ومات ليس لأنه محكوم عليه بالموت، ولكن لكي يبدد الموت. فده أول شبكة، أول شبكة. مسيح له المجد أرسله الآب مولودا من العذراء التي كانت المعمل الإلهي اللي اتحد فيه اللاهوت مع الناسوت، وولد لكي يكرز بملكوت الله ويفدي البشرية المسكينة. عشان كده صعد السيد المسيح وأرسل الروح القدس لكي يجذب ويكمل رسالة مين؟ السيد المسيح، روح الله الذي يجذب الكل. فكرة الصيد دي نقطة تانية مهمة برضو، فكرة مهمة جدا. فكرة الصيد أن يتصيد المسيح الناس، يصطادوا من خلال مرض، من خلال احتياج، من خلال موقف، من خلال حاجة تمسه. عشان كده السيد المسيح تعامل مع كثيرين من الناس كانوا محتاجين إليه. لما قابل المفلوج اللي نزلوه قالوا مغفورة لك خطاياك، قالوا مين ده اللي يغفر الخطية؟ لكي تعلموا أن لابن الإنسان سلطان مغفرة الخطية. قال له قم احمل سريرك أو فراشك وارجع إلى بيتك. قال للمرأة الخاطية اللي غسلت رجليه بدموعها ومسحتهم بشعر رأسها وكانت تقبل قدميه وتدهنهما بالطيب، قال لها مغفورة لك خطاياك. كان يحب ان كل الناس تغفر خطاياه، كل الناس تتوب، كل الناس تؤمن، كل الناس تقدم إليه. ذهب إلى الفريسيين إلى أماكنهم، ذهب إلى كل مكان، شبكة تحاول أن تتصيد الناس إلى الإيمان وإلى الملكوت. آباء برضو قالوا أن الشبكة هي الكنيسة. الكنيسة جسد المسيح الذي يضم الأعضاء الثابتين فيه، شبكة. فالكنيسة هي مجال اصطياد أيضا، وتعمل الكنيسة حتى آخر نسمة من حياة الإنسان، في المرض، في أي حاجة، حتى حين ينتقل الإنسان يأتي إلى الكنيسة للصلاة، يصلوا عليه ويعزوا أهله. نحن لا نؤمن بالمستحيل، مفيش مستحيل. بعد ما شفنا موسى الأسود يؤمن ويصير أبا وشهيدا على اسم المسيح، مفيش مستحيل. لما شفنا إريانوس الوالي اللي موت مئات الألوف بل الملايين من المسيحيين يؤمن ويصير شهيدا. مرة بيرمي سهم على قبطي عشان يموته، ارتد السهم إلى عينه فقعها، فزعل قوي. عسكري مسيحي من اللي واقفين جنبه قال له روح خد من دم الشهيد وحط على عينك هترجع سليم. فعلا راح وحط على عينه فعادت صحيحة، فآمن بالمسيح، وكانت النتيجة إنه صار شهيدا. دقلديانوس موته قتله لأنه آمن بالمسيح.
فالكنيسة أيضا تلقي بشباكها لعل الناس يستفيدون من هذه الشباك. عايز أفسر شوية بسيطة بسرعة كده عن الشبكة. الشبكة عبارة عن إيه؟ هي شبكة من خيوط أو أربطة لينة خفيفة بتضيق الفتحات عشان ما فيش حاجة إيه تطلع. ففيها اللينة الفتل اللينة لكن الإيه الجامدة، والفتحات الضيقة عشان ما فيش حاجة إيه تفلت. ولذلك تلاقوا في الحياة مع ربنا منتهى الحنان ومنتهى الإيه القوة والتضييق. التضييق يقول لك بضيقات كثيرة ينبغي أن ندخل ملكوت السماوات، كثيرة هي أحزان الصديقين ومن جميعها ينجيهم الرب وواحدة من عظامهم لا تنكسر. أربطة لينة حنينة، كنيسة حنينة قوي على أولادها، لكن إيه جامدة وفيها التضييق حتى لا يضيع السمك للبحر تاني. وهي دي سياسة ربنا، إنه يحافظ على الناس اللي بيجوله، لأن العالم مغري وساعات يشد الناس، فلألا بعد ما السمك دخل يفلت تاني من الفتحات الواسعة. لا، ده عايز يحتفظ بيه. عشان كده ساعات التضييق يكون فرصة علشان الإنسان ما يفلتش. ووسائط النعمة حنينة لينة علشان تمسك صيدا بعمل الروح القدس. وذلك أحبائي في ناس بتفلت للأسف. هنا بقى عايز أميز بين الوجود والحضور، يعني أو الوجود والعضوية. مش كل اللي بيوجد في الكنيسة بيبقى إيه عضو. في بيجوا كده مجرد يعني وقت، لكن ما بقالوش إيه انتماء عضوية. ولذلك الجسم فيه أشياء كثيرة، يعني الطعام بيبقى في المعدة لكن مش عضو في الإيه في الجسد. المعدة اللي عضو. عشان كده الكنيسة ساعات يبقى فيها ناس كتير ملهمش العضوية، عشان كده مش هيستفيدوا من الكنيسة. المسيحية المقدسة كنيستها دائما تقدس النفس، فالذي يوجد ولا يتقدس يبقى مجرد ايه حضور مش عضوية، او وجود مش عضوية. ولكن هناك صياد ماهر يحاول ان يجمع الشباك بس في الوقت الايه المناسب. امتى هيجمع الشباك نعرفش. وممكن الشباك تجمع مرات كثيرة، يلقيها يجمع ثم يلقيها ويجمع، وهذا ما نراه. كثيرون يودعون هذا العالم إلى مكانهم، إما الفردوس وإما الجحيم. ولكن سيظل صوت المسيح في الكنيسة يجذب الناس إلى الملكوت. ليه بنقف لما الإنجيل بيتقري ونبخر قدام الإنجيل وننور كل الأنوار؟ الكنيسة تعتبر لحظة حضور المسيح في الكنيسة هي لحظة إيه؟ لأن المسيح كلف تلاميذه أن يسمعوا كل الأجيال كلامه. والمسيح يتكلم لجيل ولا لكل الأجيال؟ كلامه لكل الأجيال. عشان كده نقول قفوا بمخافة الله وانصتوا لسماع. ده صوت المسيح.
عشان كده أنبا أنطونيوس لما سمع صوت المسيح بيقول للشاب الغني: إن أردت أن تكون كاملا فاذهب وبيع كل مالك وتعال حاملا الصليب فيكون لك كنز في السماء. الشاب الغني ما نفذش اللي سمع من المسيح، والأنبا أنطونيوس إيه؟ سمع في القرن الثالث الميلادي بعد ما يقرب من 300 سنة من الوقت اللي المسيح قال فيه الكلام للشاب الغني. ولذلك أحبائي السيد المسيح حاضر في وسطنا في القداس بجسده ودمه للذين يستحقون التناول. طب واللي لسه ما تابش، لسه ما جهزش، حاضر المسيح يسمعه ايه؟ الصوت. وهذه شبكة أيضا تجمع الكثيرين حول كلمة الله. في مرتين، أنا قربت أخلص مش هطول قوي عشان الوقت. مرتين السيد المسيح أمر بإلقاء الشباك. لما جه علشان يختار تلاميذه كان بيصلي على الجبل، مش كده؟ طول الليل عشان يختار التلاميذ. وجه الصبح قعد في سفينة مين؟ بطرس واندراوس أخوه، وكان جنبها سفينة يوحنا ويعقوب ابني زبدي. بعد ما كلم الناس قال للبطرس: ادخل إلى الأعماق والقي شباكك. وبعدين كادت الشباك أن تتخرق من كتر السمك. سمك كتير. طب جه منين السمك؟ على فكرة دي من المعجزات اللي بتؤكد سلطان السيد المسيح على الخليقة. أمر أن لا يوجد سمك فلم يوجد، وحين أمر أن يوجد لكي يصطاد بطرس الرسول وجد السمك. عشان كده في الأول بطرس قال له: تعبنا الليل كله ولم نصطاد شيئا، ولكن على كلمتك نلقي الشبكة، فجمع سمكا كثيرا. المرة الثانية بعد القيامة في يوحنا 21 لما ظهر للتلاميذ، كانوا 7 في بحيرة جنيسارت كانوا بيتصيدوا، قال له: القي الشباك على الجانب الأيمن. فاصطادوا 153 سمكاية. قديس أغسطينوس بيفسر 153 بيقول لما تجمع من 1 ل 17 يطلعوا 153. فعلا 1 و2 دول 3، لما تاخد من 3 و17 كام؟ 20. هتزود 1 من هنا وهتنقص 4 و16، 5 و15، 6 و14، هيطلعوا 7 عشرينات ب140، وال10 اللي في النص 150، والواحد والاثنين الأولانيين 153. وقال ال17 دول بقى، ال10 وال7 دول إشارة لأبناء القيامة. كانوا كلهم جياد، اللي عايشين بال7 أسرار وبينفذوا ال10 وصايا. في المرة الأولانية ما قالوش على يمين السفينة، يمين وشمال، دي السفينة اللي فيها من كل نوع. لكن بعد القيامة أراد أن يشير إلى مرة أخرى إلى أبناء القيامة، 153 سمكاية. عشان كده في الصيد الأولاني تخرقت الشباك ونفد سمك منها، لكن المرة الثانية كلهم جياد استطاعوا أن يستفيدوا من الشبكة وإشارة لأبناء القيامة. الشبكة أيضا تشير آخر حاجة إلى الكتاب المقدس، فكلام الله يجمع كثيرين إلى الإيمان. كثيرون أخذوا الكتاب المقدس لكي ينقضوه
وينتقدوه، فجذبهم كلام الله. عشان كده أحبائي الكتاب المقدس كلمة الله قوية وفعالة وأمضى من كل سيف ذي حدين، خارقة إلى مفرق النفس والروح. عشان كده بترفع من إيمان الإنسان. قديس إغريغوريوس يقول إن هذا المثل، مثل الصيد وجمع السمك في الشباك، يورينا اشتياق الله لكل نفس. لكن يا خسارة اللي ظلوا أردياء لم يستفيدوا إلا مين؟ الجياد. مين بقى الجياد ومين الأردياء؟ في كلمتين صغيرين أقول الجياد يعني الصالحين للإيه؟ للأكل. وارد إن سمك يبقى ميت، ده ما يصلحش، أو سمك يبقى يعني لا يصلح للاستخدام. عشان كده الصلاحية أمر مهم. ذلك الكتاب يقول إيه للمعلمين؟ لا تكونوا معلمين كثيرين يا إخوتي. أمال إيه؟ يقول صالح للتعليم. صالح يعني اللي هيعلم هو مين؟ الروح القدس. بس الإنسان يكون إيه؟ صالح. أكثر ما أطلبه في هذا الصليب أن يكون إيه؟ صالح للاستخدام، مش متطبق ولا مكسر، أو قلم هكتب بيه يكون صالح للكتابة. الله يريد أبناء وبنات صالحين لعمل الإيه؟ الروح القدس فيهم. لا يبحث عن أبرار بذواتهم، البر الذاتي لا يوصل، لكن يبحث عن الصالحين الذين ينفع معهم عمل الله ويميزون بين النور والظلمة ويختارون الله إيه؟ نصيبا، يسيرون في نور وصية الله. بيحبوا ربنا أكتر من أي حاجة، بيسمعوا كلامه، بينفذوا وصيته بمعونة عمل الروح القدس فيهم، يحبون الكنيسة ويكونون أعضاء فيها ولا يحبون أن يتركوها. زي ما قال داود النبي: واحدة سألت من الرب وإياها ألتمس، أن أسكن في بيت الرب كل أيام حياتي. ربنا يدينا أن نكون صالحين جياد حتى نرث الملكوت. لإلهنا كل المجد والكرامة من الآن وإلى الأبد.